السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة إن شاء الله. كما كتشوفوا هذا الفيديو كاع هذا الربيع، هذا النوار الصفر اللي كتشوفوه راه واحد الحشبة، واحد الربيع اللي غادي نهضروا اليوم هو الهندباء ولا الدانليون اللي كيتسمى، لا البيسونلي بالفرنسي. ان شاء الله غادي نمشيو واحد البلاصه باش نجيبوها الخوت، باش نديروا به واحد الوصفه عاوتاني الكليبات ديالنا. وحتى حنا دابا راه فصل الربيع هذا الخوت، غادي باش نتهضروا في الكليبات ديالنا وفي الروسنا نيت حتى حنا. يلاه الخوت بسم الله. اما الخوت كما كتشوفوا دابا هذا الربيع هذا راه معروف بزاف. دابا جبنا الماتيريال باش نحيدوه في بلاصه نقيه، في بلاصه نقيه. فوالا هاد البلاصه صغيره خصنا نحيدوه بالجذور ديالو. علاش في هذا الربيع هذا الربيع هذا في هذا الهندباء الخوت البيسونلي كلشي كيتكل فيه، من النوار، من الصفر، من النوار حتى الجذر. كنحيدوه لو ماكسيموم من الجذر الخوت راه مزيان كونسومابل، كلشي كتكونسوما فيه، سواء لينا حنا ولا الكليبات ديالنا الخوت ان شاء الله. فوالا غادي نقول لكم الطريقه باش كنصوبوا الكليبات ديالنا. ولا دابا راه هادشي كيتباع وغالي، مازال غالي والله العظيم. الخوت راه غالي، كياكلوه الناس في الصالات، كيديروا به الصالات، كيديروا به كلشي بزاف د الحوايج. وفوالا ودابا فصل الربيع هذا، راه كنلقاوه في كل بلاصه، في كل قنت. وعلاش ما نبروفيتيو الخوت الكليبات ديالنا ننفعوهم ونتنفعوا به حتى حنا. كما قلت لكم في الفيديو الاول، 0 اورو، 0 درهم، 0 دينار. دونك فوالا الخوت غادي نمشيو ندخلوا للدار ان شاء الله باش نوريكم كيفاش كيتصيب هذا الشيء ان شاء الله. يلاه الخوت، الخوت دابا راني في الدار، هاني جبدو. غادي نصوبوا الكليبات ديالي ونصوب فيه الاناء الراسي حتى انا كما كنقولوا اللهم ارحمنا. هو الخوت كما كتشوفوا النوار ديالو، النوار كلشي مزيان فيه، سواء اللي تحل ولا اللي ما تحلش. هذاك النوار لي بورجون اللي كنقولوا هذوك اللي مازال ما تحلوش، فوالا ملي كنقطعوه الخوت كنقطعوه من هنا. وكان هاد الجذور هادو ما نرميوهمش، راه صالحين الجذور كاع فاش كاين بزاف تاع المنفعه لينا والكليبات ديالنا. حتى نوريكم ان شاء الله كيفاش غادي نديروهم الخوت. فوالا وهاد لي بورجون هادو اللي مازال ما تحلوش نحطوهم في قنت. فوالا نحطوهم في قنت. فوالا الخوت، فوالا الخوت، كلشي هادشي راه مزيان. فوالا كلشي هادشي راه مزيان الخوت. فوالا نعزلوه، نحيدو منه داك الوساخ ونحيدو من كل داكشي باش نصوبوه، باش نغسلوه مزيان الخوت. فوالا داكشي اللي كل ورق اللي هو خايب ولا دوك حاجه اللي هي شي ربيعه ولا هذا نحيدوها نعزلوها الخوت باش نوري لكم كيفاش كنصيبوه. هذا الهندباء ولا البيسونلي مسجل في الصيدليه الرسميه ديال عده دول، وكيستخدم في الطب، في طب الاعشاب لعده قرون، ماشي غير اليوم، راه عده قرون هو معروف. كانوا اليونانيين ولا لي غريك كانوا كيستخدموه لعلاج امراض الكلي، لي مالادي دي غان، الكلاب والقطوط حتى البشر. كانوا كيستعملوا النبات بكاملها، الاوراق، الجذور، الورد. كنلقاوه جاف، كنلقاوه مدقوق، كنلقاوه سائل، كنلقاوه حتى لي كابسول. فوالا والتكوين ديالو كيتغير على حسب المواسم والفصول، وخاصة على مستوى الجذور. كيستخدم الهندباء على نطاق واسع في الوقاية ومنع الحجر في المرارة، لا بريفونسيون دي كالكول بيليار. اما دابا الخوت حنا غادي نغسلوه بالماء بارد. نبداو بالماء بارد، كنغسلو نحيدو منه دوك التراب اللي فيه، داك التراب وسميتو. فوالا كما كتشوفوا دابا غادي نغسلو غير بالماء بارد، هو الاول نحيد منه داك التراب اللي فيه، ديك لا بوسيير اللي فيه. فوالا غادي نغسلو بالماء بارد. ومن بعد
ومن بعد الخلط، ومن بعد غادي ندير ليه كما غادي تشوفوا، غادي ندير ليه داك الخل، نديرو بالخل، الخل ديال التفاح، الخل ديال التفاح، الفينيغ دو بوم. فوالا نخلي هذا كيعمر شي شويه، ولا ما نوجد هذا سميتو. فوالا دابا ندير ليه الماء بارد، وديري تقريبا نقول خمسة تاع العاشق ديال لي كويير ديال السوب، تقريبا ديال الفينيغ، ونخلي فيه 2 دقائق 3 دقائق كاع، 2 3 دقائق باش سميتو كاع الا فيه دوك الحشرات ولا الا فيه شي حاجه، هذا كيحيدهم وكيحيد كلشي داك الوسخ. فوالا الخوت هذا الفينيغ فوالا هكا الخوت. فوالا نخليوه واحد شويه. قلت لكم هذا كيدير الوقايه والمنع الحجر في المراره، بسبب القدره ديالو على الاستنزاف على مستوى الكبد، sa capacité drainante au niveau du foie. كما كيتصرف كدواء قوي للكليتين، او مدير للبول. سي ان بويسون ديوريتيك، لزياده انتاج البول، اللي كيجعلها من كتغسلوها من الخوت. دابا غادي نحيدوه من وحده بوحده باش نحيدو من داكشي الا فيه شي حاجه اخرى ولا شي حاجه صافي، وغادي نشللوها من داك الخل شي شويه نشللوها. فوالا قلت لكم الخوت سي ان بويسون ديوريتيك اللي زيدت انتاج البول، اللي كيجعلها مفيده بزاف مفيده بزاف في حاله ارتفاع ضغط الدم، ليبيرتونسيون ارتيريال، او امراض القلب حتى هي. كما ان النشاط ديالها قوي جدا على الجهاز الهضمي، وكتستخدم حتى في حالات التهاب البنكرياس الحاد، اون كا دو بونكرياتيت ايغو، والانتفاخ حتى هو البالونمون. كتستخدم حتى الا كان عندك الامساك ولا الكبد ديالك عندك الامساك. فوالا هاد الجدوره الخوت ما ترميوهمش، علاش راه غادي نحتاجوهم مازال بزاف تاع الحوايج، ما ترميوهمش الخوت هادو تاع الجدور. فوالا وحتى هاد لي بوطون هاد لي بوطون هاد تاع النوار ولا سميتو حتى هما راه سون كونسومابل، ما ترميوهمش حتى هما، راه غسلوهم في الماء الخل، في الماء والخل، وغادي نديروهم في قنت حتى نحتاجوهم الخوت. ومن بعد فوالا كما فوالا ما ترموش هادو راه كياكلوهم الناس كونسومابل، حتى الكلاب راه مزيانين ليهم. فوالا دونك ما ترميوهمش، راه كلشي في هاد الاندباع راه كيتكال. فوالا نديروهم على هنا الخوت. فوالا دونك حتى هادو راه مزيانين. فوالا ودابا راه قطعتها بالمقص على شرا طويله شي شويه، وقطعتها بالمقص ها كما كتشوفوا الخوت، باش نخليها تنشف. هذه ان شاء الله غادي ندير لها فيديو باش نوري لكم عاوتاني كيفاش غادي نحتاجوها باش ندقوها ولا سميتو. هذه غادي تنشف. فوالا راه كلشي مزيان فيها الخوت، النوار الورد اللي محلول ما محلولش. ايوا الخوت قلت لكم كتنفع حتى في الامساك وفي النقص تاع الشهيه، لو مونك دابيتي حتى راه كتنفع فيه. والعود او الجذع لتيج ديال هذا الهندباء كيحتوي على واحد السائل بحال الحليب، لو لاتكس. كاينين الناس او الحيوانات اللي هما حساسه لهذه الماده، في حالات نادره وقليله فين كيسبب ديون حرقه في المعده او الغيتان. قليل ماشي بزاف، قليل. وكما قلت لكم راه هو نافع للكليبات ديالنا، وان شاء الله غادي مازال نهضروا على في الفيديو الماجي. دابا هاني انا صوبت لا الصلاد ديالي به، امتيت الصلاد كناكلو كيتشرب وكيتباع غالي. امتيت الصلاد فيها داك الهندباء، فيها شويه تاع البيض، فيها شويه تاع طوماط سوريز، فيها فوالا، وغادي ندير لها واحد شويه تاع الفينيغريت، شويه تاع الزيت العود، وناكلها رمضان هذا عادي باش تسحرت. فوالا وكنصيبها كنشري وكنصيبها، راه مزيان ونافع للناس، زعما ماشي شي حاجه اللي هي سميتو او كونطرير، راه مزيان. فوالا راه كتباع، وحنا راه كيفابور، علاش ما نمشي نجيبو وندير فابور. هما الخوت دابا بسم الله غادي ناكل بسم الله. فوالا شويه تاع الزيت العود،
فوالا. شويه تاع زيت العود، شويه تاع لا فينيغريت، واخا ما كناكلش بزاف تاع الفينيغريت، شويه تاع الفينيغريت ما تكون سك. فوالا الخوت. فوالا من هنا نقول لكم تحياتي لجميع الاصدقاء والصديقات من طنجة حتى للقويرة. تحياتي للأخت ماميسة في الجيري، تحياتي للأخ سعد. هذا هو السلام. بون ابيتي. فوالا. بسم الله. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.